اسمع حد يقول ان احنا خسرنا. احنا ما خسرناش، لا احنا ما خسرناش، احنا اتفشخنا، اقسم بالله اتفشخنا. العيال مسكونا فشخوا لاعيبتنا حرفيا، اقسم بالله مسحوا بكرامتهم النجيله. مش صعبان عليا غير حمزه علاء وحياة. هو في ايه يا جدعان؟ انا مش فاهم حاجه، يعني ايه السته؟ هو في ايه يا احمد يا علاء؟ فين النني؟ وايه الاخطاء الدفاعيه يا جماعه؟ والله العظيم خلاص بهدلتونا. انا بديع يا وديع، انا بنهار يا انتصار. يعني ايه منتخب مصر يخسر النهارده ب 6-0؟ ايه يا مشاهدين انا مش عارف ايه. خلاص يا جماعه والله العظيم مش عايز اعيط، بس ايه ده؟ ايه ده؟ البرونزيه خلاص راحت مننا، رحنا في 60 داهيه بقى. اللقطه دي ضايقتنا اكتر من الخساره نفسها، اقسم بالله. لقطه زياد كمال مع حكم المباراه وهو بيساله فاضل قد ايه، او تقريبا كان بيقول له ما تديش وقت بدل ضايع. انت متخيل الحاله الذهنيه والنفسيه اللعيبه كانت واصله لفين في المباراه؟ زي ما قلت لك اصلا انت بادئ المباراه وكانك نازل خسران. المغرب كانت هتسجل هدف في اول 30 ثانيه من المباراه اصلا. غير ان حسام عبد المجيد بعد كل جول للمغرب يقعد يعيط ويحط التيشيرت على وشه. اللي حيله مبالغ فيها من لعيبه المنتخب، رغم اننا كنا بنشيب بيهم قدام فرنسا عشان كان في روح ورجوله. لكن النهارده حتى لو الاداء سيء زي معظم المباريات ما شفناش حتى ولو روح ورجوله، حاجه بسيطه قد كده. ده هيثم فاروق قال على هدف سفيان رحيمي ده ضد مصر، محمد طارق ما خدش تعامل مع العرضيات في قاموس المدافعين. منتخب مصر اللي لعب على الميداليه البرونزيه 3 مرات في تاريخه في الاولمبياد، اول مره اتغلبنا من ايطاليا 11-3 وتاني مره من المانيا 3-1. النهارده فضيحه خساره مصر ضد المغرب 6-0. 200 من الاخر يعني. لو جيت تبص على منتخب المغرب الاولمبي هتلاقيه كله من المنتخب الاول اصلا. فاتمنى لو في دماغكم بقى كمسؤولين عن الكوره في مصر، لو في خطه ان احنا ننجح يحصل حاجه. على فكره لو مشينا على النموذج المغربي الناجح جدا اللي خد رابع عالم والنهارده برونزيه الاولمبياد. يلا يا رجاله معلش مش مشكله عادي، دخل فينا الجون الاولاني عادي يعني، نقدر ان شاء الله نتعادل ونكسب. معلش هي لعيبه المغرب بتسجد عشان سجلت. تقبل الله يا رجاله. ايه ده؟ في ايه؟ الجون الثاني هم لحقوا. يلا معلش مش مشكله، ان شاء الله ربنا يكرم نجيب الاول والثاني ونتعادل ونجيب المكسب. هم لسه بيسجدوا برضه. تقبل الله يا رجاله. الله، الجون الثالث هم لحقوا، مش لسه ساجدين برضه بيسجدوا تاني. تقبل الله. يلا يا رجاله مش مشكله، ان شاء الله نجيب الاول والثاني والثالث ونحاول نجيب الرابع بقى باي طريقه الرابع هم اللي جابوه صح؟ ولسه بيسجدوا برضه. تقبل الله يا رجاله بقى، يا ريت كفايه. ها احنا عرب زي بعض ماشي. يلا معلش ان شاء الله نجيب الاول والثاني والثالث والرابع ونلعب حتى ضربات جزاء الخامس ده صح؟ وبيسجدوا تاني برضه. ها تقبل الله. تقبل الله. احنا جايين النهارده نقول للعيبه منتخب المغرب تقبل الله بعد كل سجده بقى ايه ده؟ ثانيه واحده، دي في كوره عاليه قوي قوي قوي. دي صاروخ دي ولا كوره ولا ايه ده؟ دي سقطت في الجون. لا حلو الجون ده. لا الجون ده فعلا حلو. مين اللي جابه ده؟ حكيمي. ما هي الاجوان دي بتاعت حكيمي. الله. بيسجدوا تاني. تقبل الله يا رجاله. انا نفسي افهم بس اشحال ان احنا ما كناش عرب زي بعض. كنتوا عملتوا فينا ايه؟ كنتوا خدتوا اللبسه بتاعتنا يعني ولا ايه؟ حرام عليكم. اعتقد قاسي يا عزيزي صح، ولكن عشان كرة القدم مش فهلوة فاز من يستحق وبجدارة واستحقاق كاسح. دراسة ومشروع واضح لكل العالم في كل الفئات السنية في المنتخبات وحتى الأندية. ونزلت مقطع من قريب وللأسف مش كتير اللي سمعوه، انهاها أشرف حكيمي بهدف خارق يستحقوا عامة. كنتش حابب ان هي تبقى كده، بس انا قلتها من يومين يعني. انا معرفش انتوا بجد منتظرين ايه. قلت من يومين ما تنتظروش المباراة يا جماعة، باينة واضحة عندنا كمية مشاكل، ارهاق بدني، اصابات. اكيد مش هتلعب من غير لعيبتك المهمة، انت مش خارق وبالذات بتلعب ضد منتخب المغرب. ده من يومين والله بعد مباراة فرنسا روح اتفرج على المقطع. ما تتعشموش في البرونزية يا شباب. شباب كرة القدم مش فهلوة. لازم يكون في توفيق، ولكن الاهم ان يكون عندك جودة. بعدين واضحة اصلا من بداية الاولمبياد بعقليتنا الانهزامية في كل الالعاب المختلفة. بنوصل نصف النهائي نخسر من نصف النهائي، نلعب على البرونزية نخسر البرونزية. ما جاتش على كرة القدم اللي الفريق كان مليان نواقص يعني. لازم عايز تدخل في حياتك المنطقية شوية، بلاش ترفع سقف طموحك اللي هو العشم يعني. مبروك لينا ومبروك لمنتخبنا المغربي، يستحق كل خير. الحكم رأف بحالنا ونهى الماتش وما اداش وقت ضايع. انت متخيل؟ 6-0 نتيجة كارثة، نتيجة فضيحة. فضيحة ايه؟ نتيجة ده نتيجة لو في كلمة ممكن تتقال، ده الحكم يا جدعان رأف بحالنا والله ما اداش وقت ضايع، نهى الماتش على طول. والعيال بتوع المغرب شغالين ما بيعطلوش، وده حق ربنا. ما ينفعش مجلس جمال علام والناس اللي موجودة معاه دول يكونوا اصحاب حدث كبير جدا ان مصر تاخد ميداليه في عهدهم. ما ينفعش، ده مش عدل ربنا. في حين ان عدل ربنا بجد ان فوزي لقجع رئيس الاتحاد المغربي يستاهل التكريم ده، رابع العالم في كاس العالم، الحدث الاهم بقى، سيبك من الاولمبياد والكلام ده كله، وميداليه اولمبيه
لأول مرة في التاريخ العرب منتخب المغرب ياخدها، وفي عهد فوزي الأقجع. فباشا يا اللي اسمك جمال علام، انت وهنا ابو ريده والشله الجميله بتاعتكم كلها كده، واي شله كانت ماسكه منتخب مصر، انتوا عالم فشله، ولا دوري منتظم، مش عارفين تعملوا جيل كويس، مدربين على الله حكايتهم كلهم، مفيش حد دارس دراسه كويسه، مفيش اي حاجه. فانتوا شويه فشله فقط لا غير. اللعيبه دي مش متاسسه التاسيس الصح زي الناس دي كلها. اللعيبه دي مش هتقدر تجاري المستوى ده. اللعيبه دي يعني احنا نشكرهم ان هم وصلوا للمرحله دي، ان هم داسوا على نفسهم عشان خاطر يوصلوا للمرحله دي، انما غير كده هم مش هيقدروا، وده الواقع. فوقوا شويه، المسوا الارض يا جدعان، انتوا شويه فشله. اتحاد الكوره فاشل من الخساره نفسها اقسم بالله. لقطه زياد كمال مع حكم المباراه وهو بيساله فاضل قد ايه، او تقريبا كان بيقول له ما تديش وقت بدل ضايع. انت متخيل الحاله الذهنيه والنفسيه اللعيبه كانت واصله لفين في المباراه؟ زي ما قلت لك اصلا انت بادئ المباراه وكانك نازل خسران. المغرب كانت هتسجل هدف في اول 30 ثانيه من المباراه اصلا. غير ان حسام عبد المجيد بعد كل جول للمغرب يقعد يعيط ويحط التيشيرت على وشه. اللي حيله مبالغ فيها من لعيبه المنتخب، رغم اننا كنا بنشيب بيهم قدام فرنسا عشان كان في روح ورجوله، لكن النهارده حتى لو الاداء سيء زي معظم المباريات ما شفناش حتى ولو روح ورجوله، حاجه بسيطه قد كده. ده هيثم فاروق قال على هدف سفيان رحيمي ده ضد مصر، محمد طارق ما خدش تعامل مع العرضيات في قاموس المدافعين. منتخب مصر اللي لعب على الميداليه البرونزيه 3 مرات في تاريخه في الاولمبياد، اول مره اتغلبنا من ايطاليا 11-3 وتاني مره من المانيا 3-1. النهارده فضيحه خساره مصر ضد المغرب 6-0. 200 من الاخر يعني لو جيت تبص على منتخب المغرب الاولمبي هتلاقيه كله من المنتخب الاول اصلا. فاتمنى لو في دماغكم بقى كمسؤولين عن الكوره في مصر، لو في خطه ان احنا ننجح ويحصل حاجه. على فكره لو مشينا على النموذج المغربي الناجح جدا اللي خد رابع عالم والنهارده برونزيه الاولمبياد. ستة لنا ستة لنا ستة لنا حكيمي أشرف الرحيمي أخو ماش نقاش أخنوس ستة الميداي لنا الميداي لنا الميداي لنا رقصوها. Hey, hey, hey.